السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا في نظريات مانجا ون بيس. خلونا نبدأ. طيب قبل الحرق وقبل كل شيء، الأسبوع هذا طبعا ما في مانجا ون بيس زي ما تدرون. ليش يا إبراهيم ما في مانجا ون بيس؟ يعني تعرفون عندنا الكريسماس وكذا، وصار في تسريب حق الحلقة الأسبوع الماضي بالضبط. فمشان هيك يعني خلاص، يعني المفروض إن المانجا اللي نشوفها هذا الأسبوع نزل الأسبوع اللي طاف، فممكن يوم الجمعة القادم يعني تنزل مبكر، تنزل 4 الخميس، ممكن تتم للجمعة. الله يكون في العون، ما قدامنا ننتظر يا أخوي. طماعين انتم بعد. خلاص خدت شفتوا الأسبوع الماضي حالة. بس من باب التذكير تأكيد، هذه النظرية حرق على متابعين انمي ون بيس. نتكلم في مانجا ون بيس يا جماعة. مين الشخصية اللي بنتكلم عنها اليوم؟ إنه السجين الغامض اللي يطلق عظامة السمك على الناس اللي يأكلونه سمك. طيب على اساس تصورون معنا في الصوره وتفهمون النظريه بالكامل، اللي متابعين حساب سكوبر قبل على تويتر اللي ننزل فيه النظريات المجنونه وذا، فاهمين انتم السالفه بالكامل، لكن بنعطيكم تسلسل الاحداث شوي شوي. اول شيء طلعنا بنظريه اقتباس مجنون جدا من الدكتور محمد الله يعطيه العافيه، في اسطوره يابانيه عباره عن شبح اسمه كاواتسو. طبعا شبح يعني يوكاي، يعني ديمون، يعني شيطان من هذا القبيل. كاواتسو هذا عباره عن قندس بحر. هو يقول قندس بحر، بس انا اشوفها اتذكر بن عرس، ما ادري ليش. القندس وبالعرس يتشابهون، بس بالعرس ايش في البر والقدس ايش في النهر. هذا فصيلة البر، هذا فصيلة البحر، عادي يا اخي يقربون لبعض عادي. قد تبدو النظريه في البدايه غير منطقيه وغير واقعيه، ولكن صدقوني حساب جوي بوي على تويتر صاحب القناه المشهوره، وحساب ماركو صاحب القناه اليوتيوب برضو المشهوره، كلاهما في تويتر دقوا لايك عليها وردوا عليها ومعجبين جدا بالنظريه ومنطقيه وفي لها تطوير بعد. اذا انت ما شفت التطوير اسمع منه صراحه. على نهايه الحلقة دي راح تقتنع أن الشخصية اللي في السجن هي اللي احنا قاعدين نتكلم عنها بالضبط. حتى لو تشوف الحساب تابع الحلقة الأخيرة لو سمحت. بنحط لك الصور وبنحط لك كل شيء، بنتكلم بإفاضة في الموضوع. على العموم هذه الأسطورة كاواتسو طبعا عبارة عن قندس كان يتشكل للناس على شكل طفل ويغني ويلعب دور الفقير والمسكين، يسحب الناس لين عند ضفة النهر، بعدين هناك يسرق يقتل ويتشكل بعضين على شكل رجال عشان يغوي الفتيات، رجل جميل، ويتشكل على شكل فتاة جميل عشان يغوي الرجال. بغض النظر بيجرك، يعني بيجرك في وسخ. هذا طبعا الأسطورة، اي مو شرط ان هذه الشخصية الحقيقية. حسب الأسطورة، ركز معنا هنا بليز يعني. طيب معلش، اللي يهمنا بهذه الأسطورة وشوفوا صورها طبعا زي ما انتم شفتوا، لابس قبعة القش نفس او مقاربة جدا للي كان لابسها دنجيرو او كاواماتسو، الشخصيات الثلاثة اللي يبحث عنهم كانجو. وانو اساسا بطبيعه الحال مشهوره بالقبعات القشيه، يعني كلهم تشوفهم زي كذا. حتى اوز من قبل جابوك انه صنع قبعه القشيه في وانو، فهم هذا دوله متخصصه هذه القبعات القشيه بالضبط. ولكن الكاتب في هذه الشخصيه بالذات تعمد لاكثر من مره يظهرها بشكل الظل، واذا طلعت مش ظل يخلي القبعه تغطي على وجه الشخصيه عشان ما يبين لك وجهها، ما يبين لك جسمها كامل، ما يبين لك كذا ملامح كذا. حاجات بسيطه فقط. شوف شيء من شعره ونشوف القبعه فقط لا غير. جمعها شوي شوي في كل مقطع طالع فيها زي كذا بتشوف فالنظرية طبعا الحمد لله أننا ترجمناها باللغة الإنجليزية، أخونا الغالي فهد المري ترجمها ونشرناها في تويتر، ولاقت أصداء قوية جدا جدا. أن كاواتسو هذه اليوكاي هو كاواماتسو اللي موجود أحد الساموراي الثلاثة اللي يبحث عنهم كايمون. الثلاث شخصيات الأسطورية التي ظهرت طبعا أشيرو دوجي عرفنا، اللي هي طبعا تضارب مع جاك الساموراي اللي شفناه من قبل كم من فصل، طلع عندنا وشفناه قام يجلد في جاك جلد ونتف، فهذا عارفينه خالصين. بقينا في الشخصيتين اللي هم كاواماتسو ودنجيرو. كلنا ظنينا أن كاواماتسو هو اللي ظهر كامازي اللي في العاصمة اللي قتل الناس بالمنجل كان يقطع بس انه له قذلة شعر. طبعا لتقارب الاسماء ظنينا انه هو كاواماتسو، ولكن طلعت انه كامازو تعني المنجل، فهذا الاسم ماخوذ على اسم المنجل فقط لا غير، واحتمال كبير يكون هو دنجيرو وليس كاواماتسو، لأن كاواماتسو قريبة جدا من كاواسو، اللي كاواسو طبعا عشان نوضح لكم بالكانجي، كاوا تعني النهر، معروف الكانجي هذا أنا أساسا أعطيتها في درس علمتك أنا يوم وكاواماتسو تعني الصنوبر، ماتسو تعني الصنوبر، فصنوبر النهر. كاواسو تعني قندس النهر، فكاواسو تعني قندس النهر، وهو الأسطورة اللي قاعدين نتكلم عنها اليوم.
فلهذا السبب أنا أعتقد أن كواماتسو هو القندس هذا البحري، لأن الاسم متقارب جدا، والقبعة في الأسطورة أيضا متقاربة جدا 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 جدا, جدا من الشخصية الأسطورية اللي مقتبسها أودا منها هذه الشخصية. قندس النهر معروف طبعا انه يحب السمك، وانه ياكل السمك ويترك العظم كلها. تشوف الحين بعض الصور تطلع لك هنا وهنا انه دائما يقول لك ان السمك ماكول بس باقي عظمه يتحرك، معناته ان هذا قندس النهر هو اللي ماكل هذه السمك. شفنا في المانجا انه يوم اكل السمكه بينج اطلق العظم لانه ما ياكل العظم. حراس السجن كانوا يأمرون اللي يعطيه الاكل شيل العظم من السمكه، ولا كانوا يعطونا الا سمكه مسممه كل يوم وكان ياكلها ولا يتاثر، لان اساسا قندس عادي ياكل سمكه. ما في مشكله. طبعا احنا نتوقع انه هو من المنكس اساسا. ايوه نجي لموضوع الميكس. انا طبعا اللي صراحه لخبطني في البدايه اني قاعد اقول ليش واحد من الثلاثه الاقوياء جدا يكون مينكس، مش منطقي يجيب هنا بلا بلا الكلام هذا كله. الين ما واحد حساب في تويتر رد علينا بالانجليزي اسمه كاتالان وان بيس او شيء زي كذا ناسي اسمه، تلقون حسابه حساب سكوبر كمان غردنا باسمه اساسا. جاب صوره الذكريات حقت كيموشي وإينوغاشي وكان في صغار جدا هم يعني يتعاقبون، كان في واحد ثالث جنبهم بس يعني وضحوا بس كذا جزء بسيط زي كذا القبعة والشعر. أنا صراحة والله ما شفت الصورة اللي ما حطها في التويتر، ما انتبهت إن في أحد ثالث واقف، بس تعمد الكاتب يبين لك إنه واقف جنبهم وكان يعاقب مثلهم، حجمه كان صغير مثلهم. ايه واضح ان الثلاثه اللي كانوا موجودين وهذا الوقت اللي تقابلوا فيه مع اودن من قبل اللي هو ابو مومونوسكي، فطبيعي ان اساسا إينوغاشي ونيكوماموشي يطلعون ويتم هذا كواماتسو موجود في جزيرة وانو. ولكن في نقطة أيضا مهمة، في ذاك الوقت إينوغاشي ما كان يلبس قبعة قش. حاليا إينوغاشي قاعد يلبس قبعة القش، واللي أعتقد أنها هي أساسا له، وهو ما أخذها لأنه يعتبرها صديقة أو خوية أو قريب له وحطها. ما أدري عاد هو يدري أنه حي، ظنوا أنه ميت بعد هجوم جاك. أغلب شيء يمكن يظنوا أنه ميت، أغلب شيء إنه يظنوا أنه ميت، لأنه يعني ما جابوا له طاري أبدا أبدا. يمكن أبداً. أساسا الشجار اللي صار بين إينوغاشي ونيكوماموشي بسبة كواماتسو إنه اضطر يضحي أو سوى شيء. ممكن يقولون كل واحد من يلوم الثاني يعني نفس حركة مثلا ايس وسابو لوفي في البداية أظهر لنا بس ايس ولوفي، بعدين صدمنا إن في واحد ثالث اسمه سابو يعني. فممكن نفس الشيء إينوغاشي نيكوماموشي موجود معهم كواماتسو، بس الكاتب ما ظهر لك كواماتسو، لا جات الذكريات بعدين بيوضح لك من هو كواماتسو وكيف كانوا مع بعض وانهم أطفال وكيف كانوا يمشوا مع بعض وكيف إنهم تدربوا مع بعض، وإنه يعني يعتبر برضو نفس قواتهم. وهذا شيء برضو طبعا مو شيء سهل، يعني لو طلعوا من السجن بتكون شيء جبار جدا جدا. الله مسلم عليك يا وانا. الكاتب ايضا صراحه تعمد انه في كل مره يظهر كواماتسو سواء في السجن اذا كان هو نفسه، طبعا الى هذا فرضيه ما بعد يعني لا انا اقول بنسبه 90% 95% حقيقه. اتوقع دكتور محمد كشف شخصيه اللي في السجن، ولكن خلينا نقول لو فرضنا ان كواماتسو هو فعلا اللي موجود في السجن حاليا، تعمد الكاتب يحط عليها ظل، تعمد يغطي حتى لو جابها يورينا بس قبعته ما يورينا شكله، لان ما يبيك تعرف انه هو قندس وانه هو خويهم انه مينكس. اساسا ما يبيك تشوف شكله انه مينكس، يبيك تظن انه ساموراي انسان عادي بعدين تصدم انه مينكس. نيجي لاخر شيء واهم شيء اللي هو سالفه المينكس والاوتر اللي بالانجليزي. ليش المينكس اسمهم مينكس وشنو مخلوق المينكس يا ابراهيم؟ مخلوق المينك هو عباره عن يعني مخلوق يكون فرو حقه غالي جدا جدا، وهو يشبه برضه ابن عرس يشبه ابن عرس فهو ماخذ اسطوره المينك من هذا اسم المينكس. اسم المينكس الكاتب طبعا ليش تعمد ياخذ اسم المينكس؟ لان كل المخلوقات المينكس فيها فرو بالضبط. فهذا فكره الكاتب انه كلهم مخلوقين من فرو، فاخذ اغلى فرو وحط المينكس. بس ماذا لو كواماتسو فعلا كواماتسو على فكره اللي هو القندس شكله مقارب، شوف الصوره متقاربين بعض، اللهم انه اكبر شوي وانه يعيش في النهر فقط لا غير، والفرو حقه مش غالي ارخص فانا استغربت فعلا يوم اخذت النظريه ايش معنى الكاتب مسمي المخلوقات دي كلها مينكس وما اظهر لنا مخلوق المينك نفسه. هذا هو مخبي لك حق في وانا بيطلع ولولا مختلف هو ابن عرس على قولته قندس النهر. الادله كلها تقريبا يعني انا يمكن يقول لي ماجد النظريه، حتى انا يقول الدكتور محمد النظريه نفس شعورك، بس قول يعني كأنك تبالغ يا ابو، كأنك شطحت بعيد يا هو شو قنديس وما ادري ايش. يوم قام يوريني الصور قندس شنو قندس وما زي كذا، بس يوم قام وراني الصور وراني التغريدات وراني الكلام هذا كله
معني ترى ما تابع تويتر كثير او ما دخلت تويتر أنا صح، وريتني لكن يعني. يوم شفت وربطت كل يعني صدق اودا يعني الامانه لما يسوي هالحركات. اي يسوي الحركات وشوف من الكتاب القليلين اللي يعني قاعد يطلع لك كذا طق هنت تلميحات بسيطة. انت انتبه ما تنتبه مشكلتك مو مشكلة الرجال، مشكلتنا احنا اللي ما ننتبه ولا نفهم. في ناس ما شاء الله عليهم مثل الدكتور محمد وغيره، محمد اخوينا بعد النعامي ما شاء الله عليه يلقطون هذه يلقطون بعض الهنتات اللي كذا اللي تطلع له كذا يقط لك اياها الكاتب يلقطها، وهذا تخصصه اساسا انه يلقطها ويكشف النظريات حقته ويروح يحوس كذا يحوس يعني يقول لك امسك شوف هذا شوف هذا اوكي الوضع كذا. الى الان انا اعيد واكد مو بمضمونه 100% يمكن الكاتب يمسك بازوكا يفقع وجهنا في النظريه، ولكن بنسبه 95 الى 99% الى درجه ان حتى قنوات اجنبيه مشهوره اقتنعت بالنظريه ودعمتها في تويتر ودقت عليها لايك. بقينا في اخر نقطه اللي برضو احتمال يكون شيء مجنون جدا جدا. هل من الممكن ان جاك قدر يعرف الطريق الى زو الفيل بسبب الفيفر كارد الخاصه ب هذا برضو كذا يصير يجمع كذا المناطقات كلها مع بعض يقول لك اوكي خلاص اركب، لانه كانوا مستغربين شلون رجع مره ثانيه حق زاو، مش الاولى بالصدفه بالغلط زي كذا، بس انه رجع مره ثانيه ناصل فيه الرجال عنده فيفر كارد. الفيفر كارد اللي عنده دي منين اخذوها؟ كاوماتسو ابن عرس يا عمي قندس اسميه ابن عرس من اليوم راح كيف. الزبده في الموضوع ان شاء الله النظريه عجبتكم. احنا قلنا بما ان الاسبوع هذا ما في مانجا ون بيس قلنا خلينا نصور لكم نظريه جميله حلوه ودام انا ما في انطباع انا طلعت في عادي يعني ليش يبون زبدة الكلام تابعوا حساب اسكوبر قبل موجود مربع الوصف تحت لانه ما شاء الله عليه مبدع الامانه. انا ما تابع تويتر لكن احتمال كبير النظريه ذي تتحقق خلال فصلين يمكن حتى 3 فصول، لان بيطلعون من السجن قريب ماكسيمم 10 اي بيطلعون من السجن قريب جدا. خلاص قرب طلعته من السجن، ولازم الكاتب يكشف عن الشخصيه دي قبل يطلع من السجن انه بتهرب يا يضربنا ببازوكا ويقول ما عندكم سالفه، يا تتحقق النظريه وكل شيء اسطوري. تقول لك على في كل الحالتين انا يعني اجتهد الدكتور محمد الله يعطيه العافيه، وانا اشوف صراحه اجتهاده كان قوي جدا واسطوري جدا لابعد الحدود. واذا ما صب اوكي ايش المشكله؟ اهم شيء ان الواحد بحث وسوى وتعب وراح بحث ودور وطلع. عرفتوا معلومات عن القندس، عرفتوا معلومات عن اساطير يابانيه. هذه النظره الايجابيه. نعم هذه هي النظره الايجابيه. الاسم المين وباذن الله بيجي بعد فصلين 3 4 أو 5 بالكثير يجون يقولون مبروك تحققت لكم هذه النظريه باذن الله. انا متفائل فيها جدا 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 صراحه، وبتكون من اقوى يعني الحساب ما شاء الله جاب نظريات واقتباسات اسطوريه، ولكن هذا بيكون اقوى اقتباس لانه بيكون كشفنا عن هويه شخصيه قبل لا تظهر. يعني الكاتب تعمد يخش عنا، ولكن صدنا وكل منهم ان شاء الله نكون كشفنا. اخر طلب صغير، اذا نزلت الحلقه هذه قبل بث اليوم لا احد يجي يتكلم في النظريه في البث لو سمحت. تعال يوم الاثنين وابشر من عيوننا ان شاء الله حنشوفكم في بث الاثنين باذن الله. راح نتكلم عن النظريه ذي بالتفصيل الممل قبل لا ينزل الفصل. الفصل بينزل يا الاربعاء يا الخميس ان شاء الله باذن الله. انا متفائل بينزل بكر الاسبوع هذا. كذا يكون وصلنا لنهايه هذه الحلقه. في الختام قولوا معي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا انت استغفرك واتوب اليك. لا تنسوا الاشتراك بالقناه والضغط على زر الاعجاب والشير. نشوفكم على خير.